محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ولما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر
ان الله سيبطله ان الله لا يصلح من المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح من المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح من المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللہ کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا و سبحان اللہ بکرۃ و اصیلا اللهم صل على محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك اللهم صل على محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس او ان حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس او ان حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك بسم الله يرقيك من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس او ان حاسد الله يشفيك بسم الله يرقيك الهي بحرمة يمليها مكسلمين كشفوت التبيون كشافت يونس زرافت يونس جوانس بوس وقلبهم كتمير الهي بحرمة يمليها مكسلمين كشفوت التبيون كشافت يونس زرافت يونس جوانس بوس وقلبهم كتمير الهي بحرمة يمليها مكسلمين كشفوت التبيون كشافت يونس زرافت يونس جوانس بوس وقلبهم كتمير يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم يا سبوح يا قدوس يا غفور يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم يا سبوح يا قدوس يا غفور يا ودود يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا حليم يا عليم يا علي يا علي يا علي يا عظيم يا سبوح يا قدوس يا غفور يا ودود يا لطيفا بحلقه يا عليما بحلقه يا خبيرا بحلقه والطب يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بحلقه يا عليما بحلقه يا خبيرا بحلقه والطب يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بحلقه يا عليما بحلقه يا خبيرا بحلقه والطب يا لطيف يا عليم يا خبير اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء كشفاء لا يغادر سقما اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء كشفاء لا يغادر سقما اللهم اذهب البأس رب الناس واشفي انت الشافي لا شفاء كشفاء لا يغادر سقما بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ بالله الكبير بسم الله الذي من شر كل إرك النار ومن شر هر النار اعوذ بالله الكبير بسم الله الذي من شر كل إرك النار ومن شر هر النار اعوذ بالله الكبير بسم الله الذي من شر كل إرك النار ومن شر هر النار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اذهب هرها وبردها وسبها اللهم اذهب هرها وبردها وسبها اللهم اذهب هرها وبردها وسبها وإذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وإذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد
أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات ومن كل عين لامة يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات ومن كل عين لامة يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامات ومن كل عين لامة يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه يا حي حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون فغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون فغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء ويشفي صدور قوم مؤمنين وشفاء لما في الصدور يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وإذا مرضت وهو يشفين. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء. اللهم صل على محمد وعلى آله وإترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آله وإترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آله وإترته بعدد كل معلوم لك. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى والقي ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت التي يدركني يا الله بحق رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت التي يدركني يا الله بحق رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد ذاقت التي يدركني يا الله بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألمداء في البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في اللوح والقلم سيد الرب والجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الزواب بدرجة صدر الأولى نور الهدى كف البرام مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله اسمه جبريل خادم البراق مركبه المعراج سفر وسدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب مقصود موجود سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين انيس القريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارف سراج السالم مصباح المكرمين محب الفقراء والغرباء المساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين نبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله واصحابه سلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألمداء في البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منكوش في الله والكلام سيد الرب والجم جسم مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الزهى بدر الجاه صدر الله نور الهدى كف الورى مصباح الظلم جميل شيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم الله اسمه جبريل خادم البراق مركبه المعراج سفر وسدرة المنتهى مقام قاب قوسين مطلوب مقصود موجود سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين انيس القريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالم مصباح المكرمين محب الفقراء والغرباء المساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرق ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا مولا الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله والمشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والألمداء في البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوم مرفوع مشفوع منكوش في الله والكلام سيد الرب والجم جسمه مقدس مؤطر مطهر منور في البيت والحرم شمس بدر الجاه صدر الله نور الهدى كف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الامم صاحب الجود والكرم الله اسمه جبريل خادم البراق مركبه المعراج سفر وسدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب مقصود موجود سيد المرسلين حاتم النبيين شفيع المذنبين انيس رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالم مصباح المكرمين محب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب كعبة قوسين محبوب رب المشرقين رب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين بالقاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه واله واصحابه وسلموا تسليما الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الارض الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما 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 هو العلي الذي ما جئتم به سير ان الله سيبت له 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 اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد زاكت هيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد زاكت هيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد قد زاكت هيلتي يدركني يا الله بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم